اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب ساكورا. اليوم راح نشوف، نحاول نشوف اشياء. استنوا، okay good، خلاص نكون ولد. ايوه خلينا هيك لانه شكلنا حلو، بخليه عادي حلو. هون هون ايوه. هلا بدي اكون اب، بدي يكون عندي بنتين، بس ما في بنتين، شي مش حلو. او لا، هيكون معي بنتين. ايوه لا، ايوه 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 ايوه، لا بس لا ما بقدر، ما في trolley يكون فيها. لا مش عادل، خلاص هيك هيكون عندي بنت وحدة. خلاص ناخدك، لا خلاص بدوش هيك، ناخدك انتي تكوني اب. كون لا شو تكوني؟ نحنا ما بقدر غيرك، خلاص حلي عني، مع السلامة، بديش اشي منك. انت اكيد بدك تتغيري، صح صح. ايوه اهلا اهلا اهلا. والله نحن بنحبك، سامحينا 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 والله بالغلط. دقيقة دقيقة، ايوه بس المشكلة يعني ما بدي يكون عندها الشنطة. خلاص مع السلامة، بديش اشي منك، حلي عنا. اصلا بالغلط ضربتها، وعاملة بوز كمان مكشرة. لا حلي عنا، حلي عنا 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 عن جد. خلص نروح نحن عنا. ليش مكسلة اكبس البنت ويعني احطها؟ مش عارفة مكسلة، بديش احط واغير واروح. خلاص طب نشوف baby 1 وين؟ اوه خلاص لا نكون انجل. لا بدناش بدناش، بقدر اكل. اختفى ال baby. ايوه يا الله شكلي مش baby، زي كني عندي عضلات، ما بعرف baby بيسوي عضلات. لا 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 لا، الله معي 15 like وانت 9 like point 7، كتير حلو كتير. لا ما انا اياكي تحبينا طبعا طبعا يعني. لا وين؟ ايوه ايوه يلا امشي يلا. دقيقة رح نسرع. لا والله هيك هيدا اسرع اشي. وليش هيك؟ مال ايدي مالهم ومال مالها نفسها. بس استنوا استنوا، لا دقيقة. اوه wow wow. لا طب بقدر يعني استني استني هون ماشي، نحنا جايين. بحكي لك wait عشان ما تيجي تلحقينا. ايوه لا wait، او لا تعي، لا استني، يلا لا استني، يلا okay. بعدين wait، قلت لك wait، قلت لك wait، لا اله الا الله، قلت لك wait، ليه مش راضية توقفي يعني؟ مش عدل هيك. بدي اياكي وقفي بس، تعرفي خلاص بدناش اشي منك. بنرجع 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 بس نشوف اشياء عادي، نشوف نستكشف هون. والله نشوف، والله شوف ايش في تحت. الله wow ما احلاه. من وين؟ الله الله، wow مليون باب. السبورة. دقيقة دقيقة، وين وين انا؟ وين انا عن جد؟ وين انا؟ كمان في شي هون، رحنا هون في شي. okay هون ايش؟ هون في اسانسير؟ هاد اسانسير؟ تخيل يكون اسانسير. ما في اسانسير هون. دقيقة كني بروح متاهة ولا ايش؟ لا لا okay okay خلينا نروح هون هون هون. دقيقة please. okay شو في هون؟ انا okay نحن هون في اشياء، هون في اشياء هون و في اشياء هون، فهنروح. ويل هذا المكان ما شفته بحياتي ولا ايش؟ لا عن جد ما شفته. تعرفوا صار جاي عبالي هيك اروح بالليل واشوف ايش في. لا بدناش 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 نروح هون، هالمتاهة العجيبة. كل ما زي افتح باب يطلع لي وحش. لا والله هيك بكون حلو. okay افتحوا باب. oh لا دقيقة انا هروح، دقيقة روح من هون، بعدين اروح من هون لا خلاص نجيب البنت. وين؟ لا البنت كانت ليش انت oh my God بتعرفي ضلك هون؟ wait okay خليه ليل ليل ليل. okay هيك كتير حلو. يلا bye، احسن من عشان تعملين wait. المهم هنروح هون. ايوه يلا ايوه ايوه. هلا نروح ننزل تحت نشوف ايش بصير. بموت بلاقي جنية. طيب طيب بصير اشي. المهم ننزل. okay اوه ما دي وين اروح؟ شو هون؟ نحن رحنا هون. okay نروح هون. في شي هون بصير؟ لا. okay طب هون لا. okay okay خلص خلينا نمشي هيك لحد ما يجي زي في شي هون بصير. تمام okay روعة جدا. عم يصير اشي مش كتير عجيب. wow okay wow كتير حلو، بس يلا عادي. انطر ابصر شو يمكن بزبطوه بزبطوه. ايوه ايوه بزبطوه شكله. دقيقة هنروح هون. okay افتح الباب. دقيقة دقيقة نروح هون. مش جاي عبالي اشوف اشي بس مش عارفة، ما بعرف وحش او اشي. المهم يعني اشي. وين نحن رحنا هون؟ كم مرة رحنا هون؟ طب افتح اشي هون زي فوق السقف. والله والله شوف. وي wow تخيل اول مرة عارفة انه نعمل هيك ونعمل هيك لا والله wow والله عن جد اول مرة اعرف. ياي ياي والله ياي، oh my gosh. طيب يلا وبس، ونشوفكم في الفيديو الجاي، bye.